السلام عليكم البنات، مرحبا بكم مرة اخرى في فيديو جديد. غادي تكون من مرجان مرة اخرى، واللي كيعجبو يدير صدقه ولا كيهدي شي قفة لشي يهدي شي قفة لشي واحد. كاينه هنايا عندهم قفة ب 200 درهم، فيها الطماطم تقريبا من 800 غرام، فيها التمر كيلو، فيها 2 لتر ديال الزيت المائداش، فيها اتاي من نوع البارود 200 غرام، فيها العدس كيلو، الحمص ب 150 غرام، السكر كيلو، كاين الدقيق 10 كيلو، الشعرية متوسطه نص كيلو، قهوة 200 غرام، فرماج 8 القطع. هادشي اللي كاين في هاد القفه، واللي بغى يهديها لشي واحد ولا لشي مسكين راه كاينين دابا في مرجان كيديروا تقريبا كما قلت لكم 200 درهم. وكل عام وانتم بألف خير، ويدخل عليكم رمضان بصحة والسلامة، لا فاقدين ولا مفقودين. وفي هذا الفيديو حبيباتي غادي نهضروا هذه المرة على العجانات. كاينين العجانات دايرين promotion في العجانات، غادي نهضروا على الانواع ديال العجانات، وماشي العجانات وحدهم، كاينين les cadeaux كتاخذوهم مع العجانات في هاد la promotion. ولكن حبيباتي ماشي كلشي العجانات فيهم les cadeaux، بحال هذه دابا ما فيهاش ال cadeau كدير، ولكن في promotion كدير 1200 درهم تقريبا. وكاينه هذه ديال الدينوا حتى هي مزيانه، الثمن جد مناسب 600 درهم، واللي بغى يدير فيها الكريدي كتخلصي 300 درهم للشهر. زوينة بزاف، ماركة ديال دينوا راه معروفة، وحتى اللوين ديالها زوين، ممكن اللي باش دوزي بها رمضان غادي تهنيك بزاف بزاف في العجينة وتهنيك في التعب. كما كتشوفوا راه 600 درهم، لا غلا على مسكين، رخيصة وغادي تهنيك كما قلت لكم. وكاينه الاخرى الكبيرة، في هذيك الاخرى راه كدير 100 و 1200 درهم. كاينين هادو دابا اللي فيهم les cadeaux، هادو اللي فيهم les cadeaux كما قلت لكم، هذه كتاخدي معاها الطراب كدير 2050 درهم، من النوع ديال سينكور وكبيره تبارك الله، كتاخد تقريبا راه 8 لتر، فيها الضمان ديال 2 ans و 1800 واط. زينة زعما اللي عنده الفلوس علاش ما ياخذها، زوينة كبيرة 8 لتر مزيانه. وكاينه هادي حتى هي معاها cadeau، كتاخدي كوكوت معاها كدير تقريبا 1900 درهم، حتى هي فيها garantie عامين. انتيا كتشوفي زوينة في اللون الابيض، وكتاخدي معاها كما قلت لكم الكوكوت كهدية ملي غادي تاخديها، ولكن واقيلا بلا ما ديري فيها كريدي تقدري تاخدي cadeau. هادي 2000 درهم، هادي 1400 درهم. ها الاخرى هادي دابا، هذا هنايا الطراب ديال بوش، هنايا تاني العجانات الاخرين تا هما فيهم ال promotion و cadeau 1000 درهم هادي كدير، ومعها عصارة ديال الليمون هديه. هادي عجانه تا هي زوينة. المهم العجانه غادي تهنيك بزاف بزاف في رمضان، وكتوجدي بها اي عجينه بغيتيها، ديال المسمن، ديال اللي بغيتي، الا بغيتي العجينة ديال الخبز كتهنيك منها بزاف بزاف. وحتى ملي غتحضري سليلو راه مزيانه، سلو ولا سفوف راه كتخلطي فيها السفوف كيجي زوين وسهل وما يكونش فيه دوك ما يتكورش ليك. المهم هنايا راه درت لكم واحد الدورة هنايا على العجانات، هادشي اللي عندهم في العجانات. اما في هادو دابا حتى هما هاد les accessoires هادو كما كتشوفوا انتينا، هادي دابا بحال ديال السوارت كتعلقيها في الباب، كتعلقي فيها السوارت كدير 60 درهم. وهادي دابا كديريها pour arranger، باش ترتبي فيها الطباصل ولا الزلايف ولا في البلاكار ديالك. كاينين بزاف بزاف ديال الحويجات هنايا. هادي ديال الطباصل والمعالق زوينة، ما كتشدش بزاف اتساع في الكوزينة. وهادو تاني ديال العبار راه غادي يخدموا لك مزيان في رمضان، كيديروا 30 درهم 3 ديال العبار، بحال الا خسر لك الميزان ديالك باش كتعبري، هادو راه مزيانين حتى هما، تعبريهم بالسوائل، الحبوب، الدقيق، كلشي كيديروا 30 درهم ل3. هادي حتى هي صفايه زوينة، انت ما كتشديها كتقلبيها وكتصفي بها الحاجة. بزاف بزاف ديال الحويجات هنايا كدير 20 درهم تقريبا. مشيت هاد الجهة ديال les plastiques، هادي حتى هي باش تطربي، بحال غتطربي الكيك ولا تطربي البيض، كديري وكتغطي بهذيك وكديري الطراب من الداخل باش ما يطيرش عليك. بحال دابا البيض الا كتطربيه ولا بحال الكيكه الا كتخلطيها ما غاديش تطير لك على جناب. هادي زوينة عجبتني، هادي عندي كتهني، ما كترونيش فوق ال potager ديالك ملي كتخلي الكيك وتخلطي الكيك ولا سميتها عفوا الكيكه. هذه حتى هي زوينة، كتقطعي فيها داكشي اللي غادي تقطعي انتيا، ومن بعد كتطويها بهذا الشكل هذا وكتغسليها وكتستقطر، من بعد كتستعملي داكشي اللي قطعتي قطعه زوينة وعملية بشكل كبير. وكتشوفوا هادو تما هما هاد الحكيكات هادو. بحال دابا كتعرفوا دابا في رمضان كتشيط لك بزاف بزاف من الحوايج كيشيطوا ليك، وغادي ديريهم فيها كل بلاصة ديري شوية وكتحطيها في الثلاجه. كاينين هاد les accessoires هما تا هما زوينين على شكل اناناسه. كاينه هذا كما راه قلت لكم، هذا ديال العصاره. بحال دابا الا تقطع الضو ما عندك باش تعصري، تاخدي هذه 10 دراهم كتحطيها ديما عندك في ال secours في الكوزينه، وقت ما تعصري غير النص ديال الحامضه ولا تعصري شي حاجة قليله، ولا ما كيما قلت لكم ما كانش الضو، ديما كديبينا راسك بحال هاد les accessoires هادو ديال الكوزينة اللي هما ضروريين يكونوا عندك في la cuisine ديالك. ايوا خلاص، هذه اللي بدير la salle في سميتو في رمضان، راه كاين القراعي ديال الماء ديال سميتو. هذه حتى هي ديال الكيك ولا ديال الحلويات، بحال دابا كتوجدي شي حلوة la crème ولا حتى les croissants ولا اللي وجدتيها، كديريها في هذيك، كتسدي عليها، كتحطيها حتى الوقت اللي غادي تستعمليها. حتى الزلايف هنا كاينين انواع واشكال ديال الزلايف كما كتشوفوا، كاينين تقريبا هنايا ثلاثة ولا جوج الوان عفوا، زوينين، والثمن ديالهم تقريبا 6 دراهم الوحده. كاين هنا انواع واشكال الزلايف ديال الحريره، انواع وديكورات مختلفين تماما، ما كيفوتوش 6 دراهم. كما كتشوفوا حتى هادو زوينين، عجبوني هادو رائعين. كما قلت لكم الثمن دائما ما كيفوتش هنا 7 دراهم، زوينين تاخذوا فيهم الكمية اللي بغات. تعرفي رمضان كاين التهراس كلشي، لا يا ربي صحة وسلامه. كاينين هنايا المقيلات، هذا راه ensemble 3، ثلاثة ديال المقيلات هانتوما كتشوفوا، واخا هكاك ما عجبونيش بزاف، خفاف ماشي شي حاجة ثقيله. وكاينين هادو ب 220 درهم، هاد les casseroles رائعين هانتوما، ال set ديال خمسة ديال les casseroles ب 220 درهم، زوينين. اللي ما عندهاش تجي تاخذهم هنايا، ينفعوها بزاف في رمضان. كما كتعرفوا في رمضان بزاف كنستعملوا بحال هاد الشيء، بحال les casseroles والمقلات كنستعملوهم بزاف. كانوا ب 330 درهم، دابا نزلوهم ل 220 درهم. كاينين غير اللي الا تاخذي غير ثلاثة كيديروا 140 درهم. خلاص هادو راه هاد اللون دابا عاد جوبو. كاينين داك ال gris وداك الموف، راه كانوا عندهم دائما، كيكونوا عند مرجان هادو، دابا راه كاين عند مرجان دائما كناخذوهم عندهم، والثمن ديالهم 220 درهم. كاينين هادو تانو، هاد المقيلات هادو تاني ديال les crêpières، هادو زوينين، 40 درهم اللوحده. كما كتعرفوا كل رمضان كناخذوهم لان ديما كنخدموا بهم كيخسروا دغيا. كاينين فيهم اللوينات. كاينين هاد les moules هادو عجبوني بزاف، كنا كناخذوا دائما جوج ديال les moules، ولكن دابا زادوا واحد مدور، ها هو زوين، الديكور ديالو زوين، تقدري طيبي فيه وتحطي فيه داكشي اللي طيبتي directement بلا ما سميتو ديريه في شي تفصيل اخر. تيديروا 100 درهم الثلاثه، كانوا غير جوج ب 100 درهم، دابا ثلاثه. حتى هاد الطوال هادو زادوا فيهم هادي دابا اللي عندها الغطا، انتما صغيرة وعندها الغطاء ديال الدجاج، ثلاثة هانتوما ب 100 درهم حتى هما. كاينين مدورين وكاينين سميتو هادوك الطوال. وخلاص كاينين الكوكوتات، كاين حتى هادي عجباتني، خصوصا الطحين ديال المطيشه ديال الحريره ولا الطحين ديال الحوت ولا اي حاجه، وباش زوينة عندها سميتو ال support ديالها ديال l'inox. هانتوما هادو تاني كيديروا لك مقيله مع كاسرونه ب 60 درهم، باش كتاخديهم المقيله ديال ال crêpière مع كاسرونه صغيرة كتاخديهم ب 60 درهم. تخفيضات زوينة وفي المتناول، الانسان اللي بغى يغير شوية المعاناة ديالو يجي ياخذ هنايا معاناة جداد، يفرح براسو في رمضان. كما كتشوفوا هنا الكوكوت كيديروا معاها مقيله ديال la crêpière ولكن شوية غاليه. هذه هي الجولة ديالنا، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، كنتمنى نكون قد افدتكم، خصوصا كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو الناس اللي كيبغيو يديروا les cadeaux ولا يتصدقوا في رمضان. كاينين القفيفات 200 درهم كما شفنا هنا، هادو ديال العطريه واخا هكاك غاليين 300 درهم، ولكن المنظر ديالهم واعر. حتى هادو زوينين خديتهم déjà عندهم، زوينين هادو كيعطوك منظر في la cuisine ديالك، كيديروا 100 درهم. هادو حتى هما يا نشوفوا حتى هادو ديكور زوين، كلشي ديال العطريه كيديروا 120 درهم، واخا شوية غاليين ولكن كيعطيوك ديكور زوين في la cuisine ديالك. هادي تاني الطحانه ديال الخضر، كدير لك بزاف ديال الاشكال والانواع ديال التقطيعات ديال الخضر، ولكن ما عجبتنيش، خديتها ما عجبتنيش، انا استعملتها ماشي هي ديك في العمل ديالها. هذه تاني كما كتعرفوا كنديروا البغرير المسمن، دائما خص تكون عندك هاد l'accessoire هذا ديال العسل. هادو تاني حتى هما زوينين في رمضان، ضروريا كتديري بهم الغربلي بهم الدقيق فوق الكيكه ولا اي حاجة كديري بهم الدقيق، ولا غادي تزوقي شي حاجة بالسكر glacé ولا بالكاكاو كديري في هذه وكتغربليه فوق من كيجي ساهل. حبيباتي وصلت النهاية ديال هذا الفيديو، نتمنى كتنال الاعجاب ديالكم ونكون قد فدتكم ووريتكم بخصوص ال promotion او التخفيضات اللي كاينين في مرجان بمناسبة شهر رمضان. كنتمنى هذا الفيديو تنال الاعجاب ديالكم. الى اللقاء في فيديو جديد، ما تنسونيش بال partage وبال like، وشكرا على المتابعة.